سلام عليكم، سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام. فالعم يزيد يرحب بكم، وألف تحية أهديها لكم. سلام عليكم، سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام. العم يزيد يرحب بكم، وألف تحية يهديها لكم. لا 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 لا. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانة. فالعم يزيد يرحب بكم، وألف تحية أهديها لكم. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانة. العم يزيد يرحب بكم، وألف تحية يهديها لكم. لا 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 لا. ما أحلى رؤياكم نورتوا يا حبابنا، إن شاء الله يهنا بالكم في ذي الليلة معانا. فالعم يزيد يرحب بكم، وألف تحية أهديها لكم. ما أحلى رؤياكم نورتوا يا حبابنا، إن شاء الله يهنا بالكم في ذي الليلة معانا. العم يزيد يرحب بكم، وألف تحية أهديها لكم. شكرا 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 شكرا. مساء الخير. على بالكم باللي عمو يزيد كان غير يستنى وقتاش يجي لمدينة العلمة. والله مدينة العلمة معروفة، معروفة بالكرم تاعها، ناس مضيافين. والله اعطونا زغاريت يا نساء. مدينة العلمة مضيافة، والله ضيفها ما يبات برا كما يقولوا الناس بكري، ضيفها ما يباتش برا مستحيل. إذا رانا اليوم في مدينة الجود والكرم، مدينة العلمة، ونرحبوا كامل بالضيوف اللي جاونا من الولايات المجاورة والبلديات المجاورة. مرحبا بكم تاني. إذا أحبائي، عمو يزيد سعيد جدا اللي راهو معكم اليوم هنا، سعيد جدا جدا جدا. شكون اللي يقدر يقول لي كاين يوم عالمي مهم؟ يوم عالمي مهم، ولكن أنا راح نسقسيكم على اليوم العربي. شكون يقدر يقول لي وقتاش اليوم العربي لليتيم؟ اليوم العربي لليتيم في أي يوم؟ اللي يصيبها نعطوا له هدية جميلة. اليوم العربي لليتيم. شوف الشباب هذا، واسمك ولدي؟ اسمي عبد الرحيم. عبد الرحيم، شحال في عمرك عبد الرحيم؟ 12 سنة. 12 سنة. وين تدرس؟ واش من طور؟ واش سنة؟ أولى متوسط. أولى متوسط. شحال جبت معدل عبد الرحيم؟ 15.69. واو، جاب 15. تصفيق عليه، تصفيق عليه، تصفيق عليه. عمو يزيد يحب اللي يقراو مليح. وقتاش اليوم العربي لليتيم؟ اليوم العربي لليتيم وقتاش؟ اليوم. ماشي اليوم، لا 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 لا, لا. شكون اللي عطي الشباب هذا اليوم وراك؟ واسمك؟ هيثم. واسمك؟ هيثم. هيثم، الله يبارك. شحال في عمرك هيثم؟ 13 سنة. 13 سنة، تقرا مليح؟ لكسب العلم يا أولاد. فلنبدأ العام الجديد بالجد والاجتهاد. فلا زال هناك مزيد لكسب العلم يا أولاد. فلنبدأ العام الجديد بالجد والاجتهاد. صباح الخير مدرستي، جئنا ندق عليك الباب، اشتقنا لك يا غاليتي ورجعنا من بعد الغياب. شكرا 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 شكرا. فلا زال هناك مزيد لكسب العلم يا أولاد، فلنبدأ العام الجديد بالجد والاجتهاد. أحبائي، الاجتهاد هو عنوان النجاح. يجب المثابرة، يجب المثابرة، المثابرة. عمو يزيد دالكم أغنية على المثابرة، نقول فيها قبل ما نغني الأغنية راح نقول لكم حاجة. على بالكم باللي في نهاية الجولة اللي قادتنا لأكثر من 17 مدينة، راح في الأخير نديروا ترتيب شكون المدينة اللي كان فيها التفاعل أكثر. إذن راح تتفاعلوا معنا، راح تتفاعلوا. إذن مازالكم تفكروا في اليوم العربي لليتيم، ها؟ وقتاش؟ قول لي أنت معلش. مينو، أعطي الميكرو للشباب هذا. واسمك؟ هارون. هارون، شحال في عمرك هارون؟ 9 سنين. شحال؟ 9 سنوات. 9 سنوات. وقتاش اليوم العربي لليتيم؟ في أول جمعة في شهر أفريل. هو أول جمعة من شهر أفريل. يا أحبائي، عيد نقول لكم أول كذا من شهر كذا هو أول جمعة، يعني هذه السنة راح يكون في 6 أفريل، ولكن السنة الجاية ما يكونش في 6 أفريل، يكون في أول جمعة كما عيد الأم اللي راح نطرح عليكم السؤال من بعد. تعال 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 تعال. أنا حبيت قبل ما نبدأ، حبيت نشكر الناس اللي بفضلهم رانا هنا اليوم. والله أنا ماذا بيا تعطولي شكر كبير كبير للسيد محمد تاع شركة ميخور، ميخور تاع la biscuiterie. اعطونا تحية كبيرة على محمد، والله إنسان طيب. ولما تكلمت معاه قلت له حبينا نديروا حفل ولاد العلمة، ما تأخرش ولا لحظة. وتحية كبيرة كذلك رئيس بلدية العلمة اللي رحب بالفكرة مباشرة كذلك، ومديرية الشبيبة والرياضة. شكرا. معنا كذلك مجمع الشروق الإعلامي اللي بفضله شفتوا هذه الدعاية وراح الحفل يبث على الشروق. معنا كذلك شركة رامي وشركة شيبس مهبول. إذن مرحبا بكم في هذا الحفل. تعالوا وليدي، ما نسيتكش ما نسيتكش. عاود ذكرهم باسمك. هارون. واسمك؟ هارون. voilà، بالعقل بالتأني. درك هارون أنا راح ندير معاه حاجة، على بالي بلي باباه هو اللي قالوا الإجابة. أنا هارون راح نخبي له باباه هكذا ونسقسيه. هارون، وقتاش اليوم العربي لليتيم؟ في أول جمعة من شهر أفريل. واو، حافظ مليح. تصفيق عليه تصفيق عليه تصفيق عليه. أعطيه الهدية تاعو. إذن هارون رامي راعي هذا الحفل وراعي برنامج مع عمو يزيد، يعطيك هذه الهدية إن شاء الله تستفاد بها. تفضل وليدي، يلا. إذن تكلمت لكم عن المثابرة. عمو يزيد دار لكم أغنية نقول فيها 2 في الصف 2 والشاطر يرفع ايده. واش ديروا كي يقول الشاطر يرفع ايده؟ كامل يديكم في السماء حتى الأولياء، والشاطر يرفع ايده. 20 على 20 والناجح. هذا عيدو. يلا تغنوا كامل معايا، اثنين في الصف اثنين والشاطر يرفع ايده. اثنين في الصف اثنين والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والناجح هذا عيده، والناجح هذا عيده. زين أول سؤال والعزل من يريده، أنتم للغد رجال يشمل الوطن قيده. زين أول سؤال والعزل من يريده، أنتم للغد رجال يشمل الوطن قيده، 20 على 20 والناجح هذا عيده، والناجح هذا عيده. في هذا اليوم يبان العلم ومن يجيده، يكرم ولا يهان الطالب في تمجيده. في هذا اليوم يبان العلم ومن يجيده، يكرم ولا يهان الطالب في تمجيده، 20 على 20 والناجح هذا عيده، والناجح هذا عيده. 20 على 20 والناجح هذا عيده، والناجح هذا عيده. شكرا ألف شكر، زيدوا فأكثر زيدوا، حمدا لله أكثر والخير في تحميده. شكرا ألف شكر، زيدوا فأكثر زيدوا، حمدا لله أكثر والخير في تحميده. 20 على 20 والناجح هذا عيده، والناجح هذا عيده. اثنين في الصف اثنين والشاطر يرفع ايده، 20 على 20 والناجح هذا عيده، والناجح هذا عيده. إذن أحبائي، في هذا اليوم يبان العلم من يجيده، يكرم ولا يهان الطالب في تمجيده. شكون اللي يقدر يقول لي وقتاش اليوم العالمي للمعلم؟ اليوم العالمي للمعلم والمعلمة bien sûr. شكون ميدو؟ شوف مع الشاطر هذا. واسمك؟ هيثم. هيثم، جاوبت مقبلة، جاوب درك. وقتاش اليوم العالمي للمعلم هيثم؟ 5 ماي. 5 ماي؟ لا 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 لا، اعطيله الميكرو. واسمك؟ أنيس. أنيس، شحال في عمرك أنيس؟ 13 سنة. شحال؟ 13 سنة. 13 سنة. وش هو الجواب؟ 16 افريل. لا لا، هذاك يوم العلم، هذا اليوم العالمي للمعلم. اعطي الميكرو للشباب هذا. واسمك؟ ها واسمك؟ انيس. انيس، شحال في عمرك انيس؟ 13 سنة. واش هو الجواب انيس؟ انيس 5 اكتوبر. 5 اكتوبر، برافو. تعال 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 تعال، اروح، تعال تعال. أنيس، واش من سنة تقرأ أنيس؟ سنة ثانية متوسط. نعم. شحال جبت المعدل؟ 14. 14، باين شاطر باين. إذا أحبائي، اليوم العالمي للمعلم هو 5 أكتوبر. 5 أكتوبر. قم للمعلم وفيه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا. أحبائي، من خلال هذه الحصة، من خلال هذا الحفل، نوجه رسالة ونداء لكم يا تلاميذ والأولياء نتاعكم. المعلم يحترم، المعلم يقدر، المعلم يبجل. من فضلكم لازم احترام المعلم، حتى وإن كان هناك سوء تفاهم. الأولياء لما تروحوا عند المعلم لازم تروحوا غير بلاتي هي أحسن، تروحوا تستفسروا، لأن المعلم المهنة نتاعو راهو هنا باش يعلم ولادنا. كما يقول عمو يزيد في الأغنية: من كل جهل صنتني إلى المجد صحبتني معلمي معلمي. يا أخي أحبائي، هذا وعد، هذا وعد. برافو، أعطيني الهدية تاع. إذن أنيس تفضل. شركة ميخور راعي هذا الحفل يهديك هذه الهدية، إن شاء الله تستفاد بها. شكرا. العفو العفو ولدي، الله يبارك الله يبارك. تحية تحية لأنيس الشاطر. تعرفوا النوتات الموسيقية ولا نغنوا معلمي قبل؟ يلا معلمي، من كل جهل صنتني. معلمي معلمي، للعلم أنت شددتني، إلى العلا قدمتني. معلمي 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 معلمي، من كل جهل صنتني، إلى المجد صحبتني. معلمي معلمي. زودتني علما نورت به دربي، زودتني علما نورت به دربي. كنت أبا وأما يا نعم المربي، كنت أبا وأما يا نعم المربي. معلمي معلمي، للعلم أنت شددتني، إلى العلا قدمتني. معلمي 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 معلمي، من كل جهل صنتني، إلى المجد صحبتني. معلمي معلمي. تحملت دعابي في القسم ومزاحي، تحملت دعابي في القسم ومزاحي. وعاقبت ذنبي من أجل صلاحي، وعاقبت ذنبي من أجل صلاحي. معلمي معلمي، للعلم أنت شددتني، إلى العلا قدمتني. معلمي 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 معلمي، من كل جهل صنتني، إلى المجد صحبتني. معلمي معلمي. وقفت بجنبي إن ضاق بي حالي، وقفت بجنبي إن ضاق بي حالي. وكنت جوابي دوما في سؤالي، وكنت جوابي دوما في سؤالي. معلمي معلمي، للعلم أنت شددتني، إلى العلا. معلمي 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 معلمي، من كل جهل صنتني، إلى المجد صاحبتني. معلمي معلمي. واسمك يدوي إجلالا واحتراما، واسمك يدوي إجلالا واحتراما، يا صاحب السمو أهديك السلامة، يا صاحب السمو أهديك السلامة. معلمي معلمي، للعلم أنت شددتني، إلى العلا قدمتني. معلمي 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 معلمي، من كل جهل صنتني، إلى المجد صاحبتني. معلمي معلمي. شكرا شكرا. من كل جهل صنتني، إلى المجد صحبتني، إلى العلا قدمتني. كنت دائما جوابي عند سؤالي. المعلم يا أحبائي يحترم. كاين أغنية نقول فيها بلدتي أحن لك، بلدتي أشتاق لك. شكون اللي ما عندوش الحنين للبلدة؟ نحبوا بلادنا، وكل واحد عنده الحنين للبلدة اللي تربى فيها. إذن بلدتي أحن لك. يلا كمل معايا، بلدتي أحن لك. بلدتي أحن لك أشتاق لك، إن بعدت أعود لك، بلدتي يا بلدتي. بلدتي أحلى مكان فيها عشت من زمان، بلدتي أحلى مكان فيها عشت من زمان، يا هنايا يا أمان في حمى بلدتي. عشت فيك ذكرياتي أياما من حياتي، عشت فيك ذكرياتي أياما من حياتي، يا محلى أوقاتي فيها طفولتي. بلدتي أحن لك أشتاق لك، إن بعدت أعود لك، بلدتي يا بلدتي. فيك أهلي أقربائي والداي يا فدائي، فيك أهلي أقربائي والداي يا فدائي، في الغداء والعشاء اجتمعت بإخوتي، فيك جدي جدتي يا محلاها لمتي، فيك جدي جدتي يا محلاها لمتي، لما تنادي جدتي اسمعوها قصتي. بلدتي أحن لك أشتاق لك، إن بعدت أعود لك، بلدتي يا بلدتي. رفقتي وأصدقائي جيراني يا هنائي، رفقتي وأصدقائي جيراني يا هنائي، لما نلعب في الفناء حتى آخر ساعتي، أمي تنادي لي دخولي لا يا أمي لا تقولي، أمي تنادي لي دخولي لا يا أمي لا تقولي، إني قد زاد فضولي لأبقى مع صحبتي. بلدتي أحن لك أشتاق لك، إن بعدت أعود لك، بلدتي يا بلدتي. فيك بستان ونخل وعصافير ونحل، فيك بستان ونخل وعصافير ونحل ووديان تسيل، ما أبهاها غابتي وهضاب وجبال وشعاب وتلال، وهضاب وجبال وشعاب وتلال وتاريخ ونضال، ما أغلاها بلدتي. بلدتي أحن لك أشتاق لك، إن بعدت أعود لك، بلدتي يا بلدتي. شكرا شكرا. بلدتي أحن لك، بلدتي أشتاق لك، إن بعدت أعود لك، ما أحلاها بلدتي. هذه الأمنية تاعي باه نشوف عمو يزيد. شكرا لكم جزيلا. شكرا عمي يزيد. السلام عليكم. نشكر عمو يزيد على الزيارة تاعو، والمرة الجاية إن شاء الله. حفل رائع جدا، يهبل يهبل يهبل، يقتل والله. مرة جاية إن شاء الله يكون في عنابة عندنا إن شاء الله، ونحبوا عمو يزيد، يحبوه الكبار أكثر من الصغار، نحبوه بزاف بزاف بزاف، وفرحنا بزاف كي جينا وحضرنا لهذا الحفل. نشكروا عمي يزيد على الحفل هذا اللي داروه، يحبوه كاع كبار، ونتمناو مرة أخرى يديروا لنا حفل كبير إن شاء الله. شكرا عمو يزيد على هذه الحفلة، أتمنى لك النجاح الدائم، وشكرا لك، أحبك كثيرا. شكرا عمو يزيد على هذه الزيارة، ونرجو أن تعيدها مرة ثانية. نشكرك عمو يزيد على الحفل الكرامي هذا، شكرا بزاف، ربي يدومها إن شاء الله الفرحة للولاد إن شاء الله.